البطاطس والثوم والبصل واللازم منه عشان تطبخه وتشمللي كده شويه. في حاجه عنده اهم من الاكل؟ ما تلم نفسك، هو في ايه؟ ده انت تسد الناس. قبل ما نبدا الفيلم يا ريت كلنا نصلي على النبي، ويا ريت يا جماعه كلنا نعمل شير للرساله دي ونكملها للاخر لانها مهمه جدا. يوه انا زهقت وتعبت بجد منك لله اللي كنت السبب. هو انا عايشه معززه مكرمه، بس كان نفسي كده اتجوز واحد صاحب املاك وشركات، مش واحد شغال وطالع عينه من الصبح. يوه وانا افضل اقلب في اللي فات؟ مين اللي بيخبط دلوقتي؟ جايه. حاضر. ما قلت جايه. ازيك يا مرت اخويا؟ اهلا يا محمد، اتفضل. عامله ايه يا غاليه؟ الحمد لله على السلامه. انت لسه جاي ولا ايه؟ والله زي ما انت شايفه اهو، وجعان نوم واكل. طب الحمد لله على السلامة. وناوي تقعد معانا الأجازة دي زي كل مرة؟ أمال هروح فين يعني؟ ما أنت عارف أنا وأخويا مالناش غير بعض. عارفة، ربنا يخليكم لبعض. بعد إذنك، بس لما الأكل يجي هزي بصحيني. يوه، هو كل أجازة يجي يقعد معانا فيها ما يشوف له مكان تاني، وكل لما أجي أتكلم مع مصطفى يقول لي أخويا خط أحمر وأخويا خط أخضر، كل لما اجي اشتكي له ما بيصدقنيش ولا بالكذب ولا بالصدق. بس ماشي، انا مش هسكت. وانا متجوزه هو ولا اخوه؟ حبيبتي انت فين؟ انا اهو يا حبيبي، الحمد لله على السلامه. في المطبخ؟ ايه اللي في ايدك ده؟ انت بتنسي ولا ايه؟ دي الطلبات اللي قلتلي عليها امبارح، البطاطس والثوم والبصل واللازم منه. مش انت طلبت مني الحاجات دي امبارح عشان تشمللي كده وتطبخي؟ عمرك ما بتنسى ليا حاجه ابدا. يعني هو انا ليا غيرك انت واخويا؟ نسيت، ده اخويا اجازته النهارده، هتصل كده اشوفه فين. لا يا حبيبي ما تتعبش نفسك، اخوك هنا من بدري ودخليني. ومالك عوجه وشك ليه؟ بتتكلمي كده ليه؟ مش قلت لك اخويا ده خط احمر؟ حاسس يعني ان هو تقيل على قلبك؟ ما انا لما بتكلم مش بتصدقني. انا هسكت خالص يا حبيبي، هسكت وامري لله. ايوه الزبد كده بدل ما انت عارفه بقى. انا مش هقول لك انا اعمل ايه. وبعدين قولي لي، هو فعلا بيزعلك بجد؟ خلاص يا مصطفى انا هسكت احسن. صح، هو لما جه عمل زي كل مره؟ خلاص بقى ملوش لزوم. طب بس قولي لي، زعق معاكي وكلمك بطريقه مش كويسه ولا كلمك ازاي؟ فهميني بس الدنيا دايره ازاي. ها انا هدخل احط الاكل وانت خش صح اخوك. اصح اخويا ما صحوش ليه؟ فين يا مصطفى؟ ايه الصوت العالي ده؟ بتتخانقي ولا ايه؟ لا ابدا ما فيش حاجه يا حبيب قلبي، الحمد لله على السلامه يا بابا. خش بقى، ايه ظبط حالك كده، خد شاور عشان تتغدى. ياه ده انا جعان قوي، وحشني اكل مراتك والله. في الشغل الاكل بيقلب معدتي. بختك بمراتك، ست البنات والله. فرشه نظيفه وبيت نظيف ولقمه نظيفه، والله كل ده من دعوات امك الله يرحمها. عقبال يا رب. طب ماشي يا حبيب قلبي، مستنيك ما تاخرش عليا. سبحان الله، اخويا بيشكر فيها وهي بتشتكي منه. طيب اصدق مين واكذب مين؟ بس مهما كانت مراتي انا اعرفها من قد ايه يعني، ده كلها على بعضها سنتين، انما ده اخويا ابن دمي وابويا وامي الله يرحمهم موصينا عليه. الحمد لله. السفره دايمه يا اخويا. مش اكلتك والله يا حبيب قلبي، ما تكمل اكله، اوعى يكون الاكل ما عجبكش. لا الاكل كله تمام. اهم حاجه انا كنت ناسيها، جاي لك دلوقتي. نسي ايه؟ هو في حاجه عنده اهم من الاكل؟ ما تلم نفسك، هو في ايه؟ ده انت تسد النفس. والله ما حد يسد النفس غيرك انت واخوك. كل سنه وانت طيب يا اخويا، هديه بسيطه بمناسبه عيد جوازك. تعب نفسك ليه بس يا محمد؟ ولا تعب ولا حاجه يا مصطفى. يعني افتكرت اخوك وما افتكرتنيش ولا كاني موجوده. وانا اقدر انساكي؟ والله عيب تقولي الكلام ده، ربنا وحده يعلم معزتك وغلاوتك عندي. انت في مام اختي. كل سنة وانت طيبة. حاجة بسيطة خالص يعني. ربنا يخليك لنا يا حبيب قلبي. حبيبي يا مصطفى. علي يا عم واحد. ربنا يخليك.
هستأذنك بس دقيقة. تعالي دقيقة عايزك. ماشي يا محمد، ادخل استريح انت حبيب قلبي. اسمعي، انا اعرفك بقالي سنة ونص، هنقول سنتين، بس صدقيني انا مش هغلط غلطة اي راجل بيرمي ودانه لمراته. يعني تربيتي نفس تربية اخويا، واخلاقي نفس اخلاق اخويا، واللي مش بعمله انا مش بيعمله اخويا، وانا لما اتجوزتك فهمتك ان اخويا خط احمر. مش معنى كده انك خدامه لينا، لا، انت ست البيت وعلى راسنا من فوق. لكن تفكري تغيريني من ناحيه اخويا، صدقيني هتخسري، وهيكون رد فعلي وحش. انا عايز اسالك سؤال. اتفضل يا مصطفى. هو في شكوى من الشكاوي اللي انت بتشتكيها حصلت من اخويا؟ قبل ما تجاوبي، لو كدبتي يبقى اللي بيني وبينك خلص. الصراحه لا. يعني انا كنت صح؟ انا اسف، حقك عليا، درس عمري ما انساه، اخوك هو اخويا. سامحني يا مصطفى. على دماغي من فوق يا غاليه، يا رب تكون اتعلمت من الدرس. في حاجه ولا ايه؟ زبط كده بدل ما الزوجه حق، لكن الاخ هو الاحق. الزوجة تتعوض لكن الأخ ما يتعوضش. كده نكون وصلنا لنهاية أحداث الفيلم. ياريت يا جماعة كلنا نعمل شير، شجعونا على فعل الخير.